ما تيجوا نعمل مع بعض كده فكرتين حلوين وسهلين وبساط لافكار اللانش بوكس ولسندوتشات المدارس. حاجه سهله وسريعه وبسيطه، يعني مش هتاخد وقت منك ولا مجهود ولا وقفه كتير في المطبخ. تمام كده. هنجيب كده العيش الفينو بتاعنا ونبدا نحشي الحشوه بتاعتنا. طبعا انا هحشي لانشون، لو حابه انك انت تحشي بيفي، حابه تحشي بيض بالبسطرمه، حابه تحشي جبن، حابه تحشي اي حاجه انت بتفضليها وبتحبيها والاولاد بيحبوها اعمليها. تمام. فانا حشيت هنا لانشون، وان شاء الله هنعمل برضو فكره تانية، حشوات تانية باذن الله، وهنعمل افكار كتير جايه حلوه ان شاء الله هتساعدكم كمان في افكار اللانش بوكس. تمام. هنجيب كمان خضار بتاعنا، هنقطع كده خيار على جزر، هنجيب نص خيارايه على نص جزرايه كده ونقطعها كده شرايح اهو او صوابع مش هتفرق. تمام كده. قطعنا الخيار وهنقطع كمان نص كده جزرايه بالشكل ده. طبعا الخضار صحي ومفيد جدا لاطفالنا، فحاولوا انكم تدخلوه كده مع السندوتشات علشان ياكلوه كده بألف هنا. تمام كده. خلاص اهو بالشكل ده. اجيب كده اللانش بوكس بتاعي وهبدا كده احط السندوتشات بتاعتي. لو حابه انك انت تقسمي الرغيف بتاعك، لو الرغيف بتاعك كبير زي العيش فينو بتاعي كده، ابداي كده احشيه، وبعد ما تحشيه تقطعيه كده لنصين. هنجيب كده كمان اي نوع فاكهه موجوده عندك في البيت، سواء كان موز او فراوله او مانجا او تفاح، اي حاجه موجوده عندك، بس المانجا مش هتستحمل الاطفال ياكلوها في المدرسه، هتبوظ الدنيا معاهم. حابه تحطي عنب برضو براحتك. تمام كده. اي نوع فاكهه موجود عندك حطيه في اللانش بوكس. وهنا كمان حطينا في العلب اللي هي بتاعت الصوصات ديت محكمه الغلط، وتبداي كده تحطي الخضار بتاعك. خلاص كده. ما نستخدمناش طبعا الخيار كله والجزر كله، بس هنزود واحدتين ثلاثه كده في اللانش بوكس لو حابين الاطفال ان هم يدوا كده زمايلهم. تمام كده. وكمان كان عندي كمان باكت بسكوت كده، وحبيت اخد كده كام واحده من البسكوت واحطها كده في اللانش بوكس. اي نوع بسكوت موجود عندك، سواء شوكولاته سواء فانيليا ساده محشي، اي حاجه موجوده عندك حطيها كده للاولاد في اللانش بوكس. حاجه حلوه وسهله، وكمان حاجه كمان بيحبوها الاطفال، واطفالنا كلها بتحب الحاجات ديت. تمام. خلاص كده. ان شاء الله هعمل لكم افكار حلوه وكتير جايه اليومين اللي جايين باذن الله، وحاجات معموله في البيت مش هتاخد معاكي كمان وقت خالص. تمام. كمان انا كان عندي الكريسبي اللي هو بتاع الجاتو والتورت، حبيت احط لهم كده كام واحده كده، بيحبوا الحاجات ديت برضو الاطفال، فكنت حاطه لهم كده كريسبي ده اللي هو بالمانجا، وكانت حاجه سهله وكمان طعمها جميل، وكان شكل اللانش بوكس جميل جدا. وزودت واحده بسكوت كده برضو للاطفال لو حابين يدوا برضو زمايلهم ويعزموا عليهم. خلاص دي كانت اول فكره معايا. تمام. خلاص كده. دي كانت اول فكره. تاني فكره مع بعض هنعملها اللي هو هنجيب عيش التوست. تمام. وهنحشيه نوتيلا. هنا حابه تحشي اي حشوه براحتك، بس انا عندي اولادي بيحبوا النوتيلا، فحبيت ان انا اديكم فكره كده بسيطه. لو او الاولاد طبعا كلها بتحب النوتيلا، فانا حبيت ان انا احشي نوتيلا كده في التوست. تمام كده بالشكل ده. هفرده حلو جدا كده مع بعض اهو بالشكل ده. وطبعا النوتيلا ان شاء الله هعمل لكم الفيديو باذن الله ونزله لكم كده قريب. لو حابين الفيديو ينزل قريب كلموني كده في الكومنتات واكتبوا لي، وانا ان شاء الله هنزله لكم في اقرب وقت. تمام. طبعا زي ما قلت لكم هنعمل نوتيلا في البيت بدون اي مواد حافظه، تعمليها بدون اي تكلفه خالص ان شاء الله. تمام كده. حشينا كده فردنا النوتيلا بتاعتنا على التوست، وهنبدا كده نجيب موزايه كده ونبدا نقطعها كده لشرايح كده ونبدا نفردها على النوتيلا. حابه هنا تحطي اي نوع فاكهه براحتك، بس تيست الموز مع النوتيلا بيديها تيست حلو جدا جدا، طعمها بيبقى جميل جدا. تمام كده. حطيت كده شرايح من الموز على النوتيلا، وهنبدا كده نجيب التوست بتاعنا برضو، ونحط كمان عيش توست تاني على طبقه الموز والنوتيلا. تمام كده اهو بالشكل ده. وهضغط عليها حلو جدا. انا عايزها السندوتش النوتيلا يبقى ماسك نفسه كده، ونبدا نقطعه كده مع بعض لمثلث. حابين انكم انتوا تقطعوه بالطول براحتكم، حابين تسيبوه كده برضو براحتكم، بس انا هنقطعه كده لنصين اهو بالشكل ده. بس ما شاء الله جميل جدا وحلو جدا، والموز مع النوتيلا بيديها تيست جامد.
جربوه ان شاء الله هيعجبكم جدا. ان شاء الله هعمل لكم افكار كتيره جايه باذن الله هتعجبكم جدا، وكمان موفره وفي كل بيت. تمام. خلاص هنعمل كمان هنحشي مع بعض برضو العيش الفينو بتاعنا هنحشيه جبنه نستون. حابه تحشيها جبنه بطماطم بخيار وفلفل الوان براحتكم، حابه تحشيها جبنه براميلي براحتكم، حابين تحشوا برضو جبنه بالبسطرمه براحتكم. يعني اللي موجود واللي في البيت ابدأي كده اعمليه واستخدميه، ما تكلفيش نفسك خالص. حاولي كمان تعملي حاجه صحيه للاولاد في البيت من غير ما نكلف نفسنا ومن غير كمان ما نضرهم. هنا حابه في المرحله دي تحطي على الجبنه النستون في العيش الفينو كده خيار او جزر براحتك. تمام. بس انا حطيت الخيار والجزر في العلبه الصغنططه دي. تمام. هنجيب اللانش بوكس كده ونبدا نرص العيش بتاعنا ونبدا نرص التوست بتاعنا. طبعا هنضيف برضو فاكهه، اي نوع فاكهه موجوده عندك. تمام. حابه تحطي عنب براحتك، حابه تحطي تفاحيه براحتك، حابه تحطي اي فاكهه عندك موجوده، كيوي، اي حاجه قطعيها وحطيها كده واغسليها كده حلو ونشفيها وابداي حطيها كده مع السندوتشات. تمام كده. خلاص بدأنا كده نقفل كده اللانش بوكس بتاعنا ونشوف هنضيف ايه كده من فوق. اي حاجه عندك كريسبي، اي حاجه حاجه عايزه تضيفيها احتفالي كده للاولاد براحتك. تمام. انا حطيت هنا علبه الخضار اهي، وهحط برضو بسكوت. طبعا اي نوع بسكوت موجود عندك، ما تقيديش نفسك باللي انا حطيته، ممكن تحطي حاجات يعني غيري انا خالص تماما. تمام. وحابه انك انت برضو ما تحطيش حاجه خالص، برضو تستكفي بالسندوتشات والفاكهه، هيبقى حلو جدا برضو بالف هنا. تمام. انا حبيت برضو ازود سندوتش كده هنا واحشيه جبنه رومي او جبنه تركي. تمام. اهو بالشكل ده. خلاص طبعا العيش الفينو بتاعي انا عندي العيش الفينو كبير، فانا هبدا اقسمه برضو نصين كده. تمام كده اهو. خلاص شكله حلو وطعمه جميل، وكمان حاجه برضو ما بتاخدش وقت خالص معاكي. تمام. خلاص كده هنبدا كده نقسمه برضو نصين اهو بالشكل ده. حابه تخليه زي ما هو كده صحيح براحتك برضو اهو بالشكل ده. هنبدأ برضو نحطه كده في اللانش بوكس بتاعنا اهو. بصوا شكله جميل وكمان حلو جدا، كمان الاطفال او الاولاد يعرفوا يمسكوه كده في ايديهم ويبقى شكله حلو. تمام. دي كانت برضو تاني فكره معانا من اللانش بوكس بتاعنا وافكار اللانش بوكس. ما تقيديش نفسك زي ما قلت لك، حطي اللي انت عايزاه والاولادك بيحبوه. طبعا كل يعني واحد بيختلف ذوقه من واحد للتاني. تمام. وبالذات في الاكل يعني. خلاص تمام كده. خلاص دي كانت برضو تاني فكرة، جربوها ان شاء الله هتعجبكم، واشوفكم فيديو جديد واقول لكم مع السلامة.